إلي دعونا الرجال أصحاب سلطاني، بخاوي الذرب والطيب يخاويني، ماني براعي عذر ودي ولا مداني، إلي اعترضت الشباب ما هو بيخطيني، شاعر في ماقفي وحصاني لساني، سيده ولا حط فيها يسار ويميني، في زحمة الشعر والشعار تلقاني، أسلها سل سيف وحد سكيني، وإن كان ماني بجمل لا بدشاني، ماني من لا بتسبيع مسميني. الله يبيض وجه جميل بن باني، وقبيلة جعيد وجيه الدعاجيني، كملي على جية العتبان شفقاني، والله جمعني بهم في الحفل ذا الحيني. سلام يا أصحابنا العتبان من داني، تسليمة الوافي اللي عند وافيني، سلام يا مكرمين الضيف والعاني، ذبحت الحايل تعامل معاديني. أفعالكم من قديم وتال الأزماني، تزهابها صفحة التاريخ وتزيني، من يومها فوق ظهر بعير وحصاني، غاراتكم تخلي وتملى مراحيني، إلكم على هامة الأمجاد برهاني، ما غيرت الحضارة والقوانيني، تزايد أفعالكم طيب وثبتاني، ما تنحصر في الصحافة والدواويني. وإن كان هذا الكرم وحدكم معاني، ما تقصر يديه لا جوه المزليني، وإن كان هذا السطر طنخة وشجعاني، أدنات واحد من عتيبة حمر عيني، إي والله أقولها في كل ميداني، أنتم اللي سبرة الدعوة سلاطيني، وأقولها ما تجي والهرج نيشاني، والحق ما يغضب وجيه الطليزيني، ربعي سبيع الفخر دربين الأيماني، أهل السطر والظفر والجانب الزيني، من يومها بالخطام مر بعناني، على العبية وبظهور البعاريني، نرسي لي عسكرة بالجو دخاني، نعدل موازين ونرجح موازيني، لكبرة القالة وحان الوعد حاني، ربعي حزام الظفر في العسر والليني، واليوم في ظل ابو متعب ليهاني، ما بيننا تفرقه واخوان بالديني، واليوم في ظل ابو متعب ليهاني، ما بيننا تفرقه واخوان في الديني، الله يديم الامن ويديم الايماني، ويعزنا في وطننا قولوا اميني. هاجد بن هاجد الهليمة السبيعي.